مفتوشة، والآن ما زال يجري الحصر هلا. وهذا مصنع ثاني بس هذا تخصص مختلف. هديني يدك. والله الريحة تلعب النفس، تحمد ربكم ما في تقنيات نقول لكم الروائح. الزحلقة. هذا ايش عبد العزيز؟ هذا طول العمر حق تحرير العسل، نحطوا عليه اضافات. ايوه عشان يكون ثقيل. اها. الارض معدومة. هذه كلها زيوت مجهول ثمنها. والله. المصدر بدون بيانات تجارية. عدة انواع الجرجير، هذه زيوت. والله يا جماعة معلش